السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل وصفة النهاردة اقتصادية وسريعة ومتاخدش وقت وحلوة قوي بصراحة. يلا بينا نسمي بالله ونصلي على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. جبت طاسة كبيرة او حلة كبيرة، حطيت فيها معلقتين زبدة كبار ومعلقتين زيت علشان الزبدة ما تتحرقش. حطيت فيهم أجنحة. الوصفة النهاردة بالأجنحة، وتعمل لك كمية كبيرة وطعمها حلو قوي قوي، هتعجبكم جدا بإذن الله. كمية الأجنحة اللي انت عاوزاها بقى. أنا باخد الجناح في الحتة اللي هي من ناحية الصدر دي، تمام. أو زي ما انت شايفة لازم اديها لون ذهبي. خلاص، نقعدها شوية كده، نحمر فيها شوية على النار وهي نية. أو زي ما انت شايفة لازم نديها اللون ده عشان يديكي نتيجة حلوة قوي في الطعم. خلاص، اهو زي ما انت شايفة نديها اللون ده بيبقى حلو قوي وريحتها بتبقى حلوة. رشة فلفل اسود ورشة ملح. خلاص كده، بس كده هو ده اللون اللي انا عاوزاه. مقطعة بقى فلفل الوان اصفر واحمر واخضر وبصل وجزر. شايفين الالوان عاملة ازاي؟ بجد والله يا جماعة نكتر في الخضار. حلوة قوي وفي نفس الوقت مغذي. خلاص، يبقى احنا حطينا فلفل الوان اصفر واخضر واحمر وجزر وبصل. اقلبهم واديهم تشويحه كده مع الاجنحه، وبعدين احط التوابل بتاعتي بقى: معلقه كبيره توم باودر، معلقه كبيره بصل باودر. خلاص، معلقه كبيره بابريكا، معلقه كبيره كاري، نص معلقه فلفل اسود كمان. نقلبهم كده مع بعض، ندخل التوابل مع الخضار مع الاجنحه. هنحط مع 3 معالق 4 معالق صلصه، لان انا عامله اجنحه كتير فالاكله كبيره. حوالي 3 4 معالق صلصه، 3 4 معالق خل، معلقه سكر كبيره، معلقه واحده بس. نقلبهم برضو تاني. ممكن نبدل، نعمل تبديل للأجنحة لو انتي ما بتحبهاش او الولاد، نحط مكانها دبابيس برضه هتبقى طعمها حلو. بس الأولاد بيحبوا الأجنحة. عصرة ليمونة. انا كل ده وما حطيتش لسه مية. انا بحط كل حاجة وعايزة اديها صدمة على النار. الخضار مع التوابل على النار كده، وهبتدي احط مية تكون من الكتل مغلية. هشوف الكمية اللي انا عاوزاها واقلب كده. لان طبعا الخضار هينزل مية برضو. هحط رشة الملح بتاعتي اللي انا عاوزاها، وهسيبها كده شوية. اهو زي ما انتي شايفة عاملة ازاي. بصي الحلاوة بقى، نحط معلقتين عسل اسود، معلقتين بس، معلقتين عسل اسود. الحاجة المسكرة دي مع المالح مع بعض بيبقى طعمهم حلو قوي. خلاص كده قربنا نخلص. عشان الصوص بتاعنا ده يمسك ويبقى تعرفي تغمزيه كده بالعيش، هنعمل فيه ايه؟ هنجيب معلقتين دقيق. اهو معلقتين دقيق ونحطهم في ربع كوباية مية. معلقتين دقيق كبار بس كده، في شوية مية، ونقلبهم وننزلهم على الأجنحة والخضار في الطاسة. خلاص، هيخلي القوام متماسك ومفيهوش يعني ما يبقاش حاجة فاصلة ويبقى فيه مية كده خفيفة، لا هيبقى ماسك نفسه والصوص تقيل وطعمه حلو قوي. خلاص، نقلب 3 4 دقايق كده وخلاص. شايفين والله الألوان والطعم هيبقى خطير يا جماعة، بجد هيعجبكم جدا.
اهو شايفة الصوص كل ما بيقعد بيتقل معاكي. خلاص كده هي خلصت الوصفة. هحتاج ملح، هحط شوية ملح كمان. شايفين الصوص عامل ازاي؟ لا بجد اكلة حلوة وطعمها حلو قوي، وزي ما بقول لكم نكتر في الخضار، مفيد وفي نفس الوقت اسعاره كويسة. يلا بينا على التقديم. شايفة الوصفة عاملة ازاي؟ لا بجد وصفة ان شاء الله ان شاء الله لو جربتوها هتعجبه جدا وتعجب ولادك كمان. هي الأجنحة طرية في الأكل في العموم بتاعها، يعني الأطفال بيحبوها. تعملي جنبها شوية رز بقى، شوية مكرونة. أنا عاملة جنبها مكرونة سباكيتي بيضة من غير صلصة، لأن هي الخضار كفاية عليه كده قوي. خلاص. وجنبها برضو عيش، اللي عايز ياكل بعيش ياكل، عايز ياكل بمكرونة ياكل براحته. شايفين عامل ازاي الخضار لا حلوة بجد والله تعجبكم جدا. والتوابل هبقى اكتب لكم برضو التوابل تاني في صندوق الوصف مع العيش ده. لا طعمها حلو قوي وبتأكل كمان، يعني بتأكل وتشبع. أكلة يعني بصراحة حلوة. اهو زي ما انت شايفة حلوة ازاي. اتمنى الوصفة تعجبكم. اهي المكرونة الاسباجيتي سلقاها بس في مية وملح وخلاص. يعني أكلة متكاملة ومش مش غالية وتشبع ولادك. لا أكلة حلوة وإن شاء الله تجربوها وتقولوا لي رأيكم. شايفين الخضار عامل ازاي؟ وبألف هنا ومع السلامة.